السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا، شو اخباركم مسوين؟ ان شاء الله طيبين. توني انتهيت من فيديو خلف الكواليس لشهر ماي ورفعته على اليوتيوب، موجود على القناة الثانية. مشاهدة ممتعة. القطعة الواحدة سعرها $170. يا جماعة بالنسبة لموضوع امس، تقريبا 70% من التعليقات يقولون الخطأ على الاهل. كيف يتركون الولد يتمشى زي كذا في الحديقة بدون اي رقابة؟ تقريبا 20% من التعليقات يقولون الخطأ اصلا على مكان حديقة الحيوانات. كيف يخلون مكان زي كذا مفتوح ممكن اي شخص يقدر ينزل او يطيح؟ 10% من التعليقات وهم اكثر الاشخاص اللي كان في مشاده بينهم بالكلام مع اشخاص ثانيين يقولون اصلا خطا يعني على الناس اللي كبروا الموضوع، ترى لا راحت ولا جت غوريلا اللي مات. ويجون اشخاص يردون عليهم لا حرام عليك ترى حيوان عنده روح كيف تخليه يموت زي كذا، ويجون ناس ثانيين طيب كيف يعني الولد يموت احسن ولا الحيوان؟ المهم يا جماعه تقريبا الموضوع هذا صار له 3 ايام ولما الحين موجود على الجرايد وعلى اليوتيوب، الاول على اليوتيوب هنا في كندا، وكثير من الاشخاص يطالبون بمعاقبه الاهل عشان الغوريلا ماتت. طيب يا جماعه بالنسبه للفلوج احنا نزلنا فيديو في القناه الثانيه وان شاء الله الفلوج راح ينزل بكره. احنا مشكلتنا بس اللابتوب خربان وحاليا راح ناخذه ان شاء الله ونوديه على البست باي ونلقى له حل اليوم. اتوقع ان احنا في مشكله يا جماعه، وزي ما نقول لك المشكله حل ونبغى حل هذه المشكله. يقولون يحتاج اللابتوب اسبوعين لما يصلحونه، يعني راح نوقف اسبوعين فلوجات. هذه المشكله. يقولون بياخذون اسبوعين لما يصلحون اللابتوب، ايش الحل؟ لا يا شيخ والله كثير اسبوعين. والله مرة كثير. طيب شو اسمه يعني لازم توقف. تعرفون ايش؟ قالوا ان اللابتوب الشاشه ما هي مكسوره يعني من برا، يعني ما حد لمس الشاشه، الشاشه مكسوره من الداخل. كيف انكسرت؟ هذا سؤال يحير. ضغط الجو.